السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد من ملعب مدينة طنجة الكبير. هذا الفيديو خفيف طريف. الإخوان اللي باقي ما اشترك في القناة يشترك باش يوصلكم كل جديد وعنده j'aime. الإخوان كما تشاهدون معنا من ناحية واحد الجهة راه زولوا ديك الإنارة القديمة، دابا بداو الخدمة في الجهة الأخرى. هادو هما الإطارات الحديدية اللي زولوهم من الإنارة القديمة الثانية الجهة ديال هركوليس كما تشاهدون معنا. من ناحية المنصة الإخوان كما تشاهدون هاد البلاصة اللي دورت عليها حتى هي كتبان واحد شوية بأن راه كيزولو ديك الحدايد والصوفة هي اللي كتبان في الأرض. من برا ما كتبانش الصورة مزيان، ولكن ملي كتكون واقف حدا الملعب راه بالعين المجردة راه كتبان، ولكن ملي كتبغي تصور راه ما كيبانش مزيان، هو كيبان واحد شوية. أما هي راه.